أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفجر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. وفرعون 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 ذي الأوتاد ذي الأوتاد ذي الأوتاد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا الذين طغوا الذين طغوا في البلاد في البلاد في البلاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فيها الفساد فيها الفساد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب ربك سوط عذاب ربك سوط عذاب فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك إن ربك إن ربك لبالمرصاد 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 إن ربك لبالمرصاد. بسم الله الرحمن الرحيم. وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. صدق الله العظيم.